كنت هضرت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا على السجل الوطني للسكان والسجل الاجتماعي الموحد، وكنت نصحت بزاف ديال الناس باش يمشيو يتسجلوا في هذا السجل هذا باش تاخذ واحد الكود اللي هو سميتو المعرف الرقمي ديال 10 ديال الارقام، كل واحد يكون عنده المعرف الرقمي ديالو. هذا راه وصل الوقت ديالو. علاش؟ لانه بزاف ديال الناس ما جاهمش يعني SMS، ما جاهمش message، رسالة نصية في التليفون ديالو باش يقول له راك دخلتي النظام ديال التغطية الصحية الاجباريه، راه ما بقاش الراميد، راه ولا l'AMO، راه ها الرقم ديالك، راك وليتي مسجل. نقول لهاد الناس اللي ما جاهمش ال message راه كاين واحد الرابط سميتو amo tadamon.ma، كتعمر المعلومات الشخصية ديالك في هذاك الرابط. او لا الناس اللي على قد الحال، اللي ما كتعرفش يعني في l'ordinateur، ما كتعرفش في التليفون، او لا مثلا تمشي للمقاطعه ولا الباشويه ولا القيادة اللي حدا عندك، اللي حدا الدار عندك، وتمشي كتاخذ واحد المطبوع، كتعمر المعلومات الشخصية فيها وكتسيني فيه وكتعطيه ليهم تما كاينه، وكيعطوك واحد وصل الايداع، ومن بعد كيدرسوا يعني الملف ديالك باش تشوفوا واش انك كتستحق انك ديك تاخذ AMO تضامن وتتولي يولي عندك حق الاستفادة من التغطية الصحية الاجباريه. نتمنى هاد المعلومة ديال اليوم تبارطاجيوها le maximum، وبزاف ديال الناس اللي ما عارفينش هاد الشيء، وما تنساوش الزر ديال ال like باش ان شاء الله نعطيكم المزيد.